حبيب الله شفاعته لكل حول من الأحوال مفتاحا مولاي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كل. سريت من حرم ليلا إلى حرم كما سرى البدر في داج من الظلم. سريت من حرم ليلا إلى حرم سبحان الله. كما سرى البدر في داج من الظلم. قائل من نلت منزلة قائلا نلت منزلة بقيسين لم تدرك ولم تراني مولاي صل وسلم دائما أبدا